وابتدأ يربع. ليس فراغ، هذا فراغ وهمي. هذا بيسمى بفراغ وهمي. دي حاجات اسرار بقى. نقدر نقول اللي انت بتقوله ده اجتهادات ولا تنبؤات؟ والله هو مش اجتهادات ولا حاجه، هي نورانيات. لكن انت مش ندمان على اي تصريح قلته او اي كلام قلته؟ ابدا، ده علم جديد لازم البشريه تترجمه. إذا السيخ عمل هذه العملية زجزاج ووسع وكسر يمين أو يسار، لا يهم يمين أو يسار، وابتدى يربع، لا تشتغل ولا تكمل الفحص. يجب أن السيخ لما خلاص انت ابتديت الشغل بالسيخ ورحت وابتدى يعمل في عملية الزجزاج، عند وصولك لنقطة الصفر يبدأ ضرب الأكتاف نقطة الصفر. دي حاجات اسرار بقى. نقدر نقول اللي انت بتقوله ده اجتهادات ولا تنبؤات؟ والله هو مش اجتهادات ولا حاجه، هي نورانيات. لكن انت مش ندمان على اي تصريح قلته او اي كلام قلته؟ ابدا، ده علم جديد لازم البشريه تترجمه. بعدين مثل سيخ الحديد مع النحاس، بعدين يعطيك القطر، بعدين العمق، وراح نجي للطريقة الثانية لقياس العمق. هنا هو لساته بيكتشف الفراغات. إذا في فراغات 3 فراغات، عندي 3 فراغات بهذا المكان، وجه هنا وجه هنا ووجه خلفي. انتظر، لا أتحرك، أظل ثابت مع السيخ. السيخ هنا راح يغدر، راح يشتغل بغدر، راح يبتدي يضرب. السيخ هنا راح يغدر، راح يشتغل بغدر، راح يبتدي يضرب. ليه انت تتكلم فيه؟ ليه ربطت التمايل بقصة ذكر الله؟ ده سببه ايه؟ ده كلام جديد، ده كلام جديد، لان في اكتشافات علميه واتعملت مستشفيات في الغرب بتعالج بالتمايل لوحده. أكمل العمق، راح يتجه مثل ما قلنا لزاوية من الزوايا. أوكي، أمشي معاه. أول ما بصل للزاوية يبتدي يكسر يمين أو بالخلف. أبدأ أتبع السيخ كي يقوم بعملية التربيع. أوكي، وأنا في شغلي ولساتني بقوم بعملية التربيع أتيت على باب جانبي، يعني أنا بشتغل وهنا أمامي باب، المدخل يدخلني هنا. السيخ ماذا سوف يقوم؟ وانت تمشي راح تشوف السيخ يقوم بهذه الحركة. ابتدى يقوم بهذه الحركة. تقترب أكثر تقوى، تقترب أكثر تقوى، تقترب أكثر يصير يعمل هذه الحركة ويكسر ويكسر للداخل، يكسر لداخل الغرفة أو المغارة. انتظر معي.